السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك اليوم نحاول نشوفوا إن شاء الله لو كور ديال لا طونسيون إلكتريك بالنسبة للجذع المشترك العلمي ترونكومان سيونس. دونك نحاول نشوفوا إن شاء الله ليسونسيال ديال لو كور، سيتادير شنو خصكم تكونوا عارفين بالنسبة للا طونسيون إلكتريك، وغادي نشوفوا كيلكو إكزارسيس دابليكاسيون. دونك برومييرمون أول حاجة خصنا نكونوا عارفين شنو هي البوتونسيال. شنو هو كو سا فو دير لو بوتونسيال إلكتريك؟ دونك le potentiel électrique tout simplement, le potentiel électrique هو نقدروا اسيميليه كوم اون شارج اللي كيديبون ديال واحد ريفيرونس. شنو معناتها؟ معناتها انه مثلا كيكون عندي انايا واحد ديبول باغ اكزومبل، ان ديبول عنده لي بور، دونك في لي بور ديالو باغ اكزومبل عندي هذا الديبول هذا، في لي بور ديالو كيكون عندي هنايا في كل بور كيكون عندي اون شارج، واحد لا شارج كيديبون ديال واحد ريفيرونس. هذيك لا شارج كتسمى بوتونسيال. داكور؟ دونك ملي عرفنا دابا البوتونسيال، دونك هاد البوتونسيال كنرمزو ليه في مثلا البوتونسيال في ا رمزو ليه في ا، البوتونسيال في بي رمزو ليه في بي. داكور؟ دونك البوتونسيال اون غرو هو لا شارج، دونك هي لا شارج في ان بوين او لا في لي بورن. داكور؟ دونك هنا غنمشيو نعرفو سكون ابيل لا نوسيون ديال لا طونسيون، لا طونسيون électrique. Donc la tension électrique, c'est une grandeur physique, d'accord? Donc c'est une grandeur physique, علاش كتعبر على la différence de potentiel. حنا دابا عرفتوا شنو هو البوتونسيال. différence de potentiel يعني فرق ديال البوتونسيال. البوتونسيال العربيه هو الجهد. دونك كنقولوا فرق الجهد او la différence de potentiel. C'est-à-dire انا الا بغيت باغ اكزومبل la tension entre هاد لي بورن هذا، دونك la tension كنرمزوا ليها باغ اكزومبل كنرمزوا ليها U. D'accord? Donc la tension كنرمزو لها I، عندها l'unité ديالها هي le volt. L'unité ديالها هو le volt. Donc la différence de potentiel entre A et B, donc on la note comme UAB. Donc UAB هي la tension entre les bornes AB. Donc شنو هي c'est VA moins VB. هي la différence de potentiel entre A et B. Donc VA moins VB. هذه هي la tension. D'accord? Bien sûr, la charge تقدر تكون par exemple VA كبر من VB، يقدر تكون VA أصغر من VB. هادشي علاش كيحيلنا نعرفوا أنه U تقدر تكون موجبة كما تقدر تكون سالبة. Donc c'est une valeur algébrique. Donc U AB تقدر تكون positive كما تقدر تكون négative. D'accord? علاش؟ حيت تقدر تكون V أصغر من VB، في هذه الحالة غادي تكون UAB نيجاتيف. إلا كانت VA أكبر من VB غادي تكون UAB غادي تكون بوزيتيف. سي كلير؟ دونك حنا هنايا إلا بغينا باغ إكزومبل نمثلو بوغ ريبريزونتي لا طونسيون أو بورن ديال واحد لو ديبول، عندي لي دو بورن ديالي هما A و B، بغيت نمثل لا طونسيون فيه. سي كلير؟ دونك إلا بغيت نمثل لا طونسيون، دونك UAB باغ إكزومبل غادي تكون على هاد الشكل هذا UAB. لاحظتوا UAB ولكن السهم منين غادي من B ل A. هادي خصكم تركزوا معايا فيها. دونك فاش كنقول UAB كتكون UAB يعني السهم غادي من B ل A ماشي العكس. الا قلت UAB غدير ليا انت من A ل B، لا غادي من B ل A. داكور؟ دونك هاد لا طونسيون UAB شنو كتساوي؟ هاد لا طونسيون UAB كتساوي هي VA moins VB. Différence de potentiel entre VA et VB. Donc, en ce qui concerne l'instrument de mesure, باش كنعبروا la tension, كما شفتوا في le cours ديال l'intensité de courant, كنعبروا l'intensité de courant ce qu'on appelle l'ampèremètre. Donc هنايا pour la tension كنعبروها ce qu'on appelle le voltmètre. D'accord? Donc le voltmètre. خصكم تعرفوا انه هذا لو فولتميتر هذا عكس انه لامبيرمتر كان كيتركب لينا كنا كنحطوه اون سيري. داكور؟ هنايا العكس، الفولتميتر تيكون اون باراليل او لا اون ديريفاسيون. داكور؟ دونك تنقولوا اون ديريفاسيون ولا اون باراليل. داكور؟ دونك لامبيرمتر تيتركب لينا اون سيري، لو فولتميتر تيتركب لينا اون باراليل. داكور؟ دونك هذه لو ان. وكما شفنا في لامبيرمتر كاين انواع، كاين الا ايغوي، كاين نيميريك. دونك كاين جوج، كاين A aiguille ou كاين numérique. Bien sûr,
A aiguille où tu confies l'aiguille, que tu as la valeur, d'accord, ou numérique, qui a la valeur à l'échelle arcane. C'est clair? Donc une valeur numérique. Nous avons une القضيه كيفاش في l'ampèremètre كان عندنا ce qu'on appelle كيفاش كنا نقدروا نعرفوا l'intensité de courant كنا كنديروا واحد لا فورمule اللي هي C fois N على 1 0 وباش كنعرفوا l'incertitude absolue و l'incertitude relative. Donc داكشي كامل اللي شفناه بالنسبه للانتونسيتي دو كورون كيصلح بالنسبه للاتونسيون en ce qui concerne le voltmètre. D'accord? Donc le voltmètre دابا غادي نحط لكم التصويره باش تشوفوا كيفاش داير. دونك تنبقاو نريغلو لو كاليبر في الاول فاش نبغيو نستعملو خصنا نريغلو لو كاليبر على لا فالور ماكسيمال. D'accord? Pour éviter la détérioration de l'instrument. Donc باش ما يضيعش لنا الجهاز كنريغلو لو كاليبر على القيمه القصويه. مفهوم؟ هذه من جهه. دونك فاش كيكون عندنا لو كاليبر وفاش كنحصلوا على لا فالور كنقدروا نحسبوا U اللي هي لا طونسيون بهاد لا فورمول اللي هي C fois N sur 1 0. Donc je pense que c'est clair. نفس العلاقه اللي طبقتوها في الدرس ديال l'intensité de courant C fois N على 1 0. Donc C هي لو كاليبر, N c'est dérivation اللي شارك ليها l'aiguille و 1 0 هي le nombre total ديال لي ديريفاسيون اللي كاينين في الفولتميتر في الفولتميتر. داكور. دونك جو بونس كو سي كلير. على العلاقه ديجا طبقتوها بالنسبه لو كور ديال لانتونسيتي دو كورون. دونك هذا الكاليبر هذه التدريجه اللي كتشير ليها الابره. دونك فين وقفت الابره دونك هي هذه ان زيرو هي شحال ديال الطوطال عندي متدريجه. داكور. جينيرالمون تيكون 100 جينيرالمون كيمشي بينا. داكور. دونك هذه هنا باش كنعرفوا علاش حيت حنايا فاش كنستعملوا ان فولتمتر ديك القيمه اللي كتعطى لنا ماشي هي القيمه الحقيقيه ديال الكورون ديال الطونسيون اللي كاينه. باش تكونوا عارفين هذه القضيه اللي وي كتعطينا واحد القيمه. هذيك القيمه كندخلوا في هذا لو كالكول باش نخرج تعطينا اون اللي هي القيمه الحقيقيه ديال لا طونسيون اللي كاين. مفهوم؟ هذه من جهه. بالنسبه لي زانسيرتيتود او بالنسبه لانسيرتيتود absolue, donc c'est la même chose. Donc là c'est la même chose بحال le courant. Donc l'incertitude absolue delta U هي كتساوي C fois X sur 100. Donc C هي le calibre, X c'est la classe, X c'est la classe تعطى حيت كل انسترومون عنده لا كلاس ديالو. داكوغ. كل انسترومون عنده لا كلاس ديالو و 100 راه هذا هي. دونك سي سي لو كاليبر و 100. بيان سور لو كاليبر دائما تنختاروا في الاول كاع تريغلو الماكسيموم باش نيفيتيو عاد ابخي على حسب القيمه اللي عندنا حنايا. داكوغ. ديما كان في الكاليبر باش نختاروا حيت في لي زيكزارسيس غادي يقول لكم قولوا لينا شنو هو الكاليبر اللي نقدروا نختاروا في هذه الحاله. عطاكم اختيارات. ديما خصكم نتوما تشوفوا اللي كبر من القيمه اللي عندك اللي كبر منها واللي قريبه ليها. مفهوم؟ غادي نشوفوا كيلكو اكزامبل. دونك ديما كنشوفوا لا فالور سوبيريور اي لا بلو بروش. داكوغ. سوبيريور اي لا فالور لا بلو بروش هي اللي كتكون هي اللي كنعزلوها في هذه الحاله هذه. دونك هذه باش كنعرفوا لانسيرتيتود ابسولو. وبيان سور كاينه لانسيرتيتود ريلاتيف هي دلتا او على اغراض اخرى ابار لا ميزور سكون ابل لو سيلوسكوب. لو سيلوسكوب جو بونس كو فايت شفتوه سواء في لابوراتوار ديالكم في الليسي ولا شي حاجه يكون ورا لكم بروف شي مره اللي هو بالعربيه راسي نتلبدو. دونك هذاك راس لوسيلوسكوب كيعطينا لا طونسيون كيعطينا واحد لاكور اللي تكون فيه هنايا لا طونسيون او هنا اون فونكسيون ديال لو طون ديال الزمن. داكوغ. دونك هاد لوسيلوسكوب هذا كيكون فيه دي كاري. في الاول كاع فاش يكون دابا غادي نحط لكم لا فوتو. في الاول كاع فاش يكون عندي لوسيلوسكوب تيكون عندي في الوسط في هاد لي كاريات تيكون عندي واحد لو بوين روج. هذاك لو بوين روج اللي تكون في الوسط تيتسمى لو سبوت. مفهوم؟ دونك ناخذ واحد الحاله مثلا انا عندي واحد لو كورون داير بحال هكا. انا درت يكون بلو روج. دونك عندي واحد باردون لا الكورون داير بحال هكا. عطاني جهاز عطاني بحال هكا داير بحال هكا. دونك هنايا شنو غادي نستنتج من هذا اللوسيلوسكوب؟ انا شنو نقدر نفهم؟ اولا قلت لكم بان هذا اراتي تعبر على لا طونسيون، افاصيل تعبر على لو طون. داكور. هذا الفولت هذا
بسكوند. دونك هنا كل ديريفاسيون كل كاري تكون عنده واحد لا فالور، كل كاري تيكون عنده واحد لا فالور، هذيك هي سكون نابيل لا سونسيبيليتي. داكور، كل مربع بحال تنقولوا في المعلم عندي واحد جوج ثلاثه، بحال كل مربع عنده واحد القيمه، هذيك كتسمى لا سونسيبيليتي. دونك هنا غادي يكون عندنا جوج ديال لي سونسيبيليتي، يكون عندنا سونسيبيليتي فيرتيكال وغادي يكون عندنا سونسيبيليتي هوريزونتال. شنو هي سونسيبيليتي فيرتيكال، شنو هي سونسيبيليتي هوريزونتال؟ كما قلت لكم كل كاري هنايا عنده واحد القيمه. باغ اكزومبل مثال عندي انايا 1 فولت باغ ديفيزيون. كل ديفيزيون شنو معنات 1 فولت باغ ديفيزيون؟ سيتادير كل ديفيزيون عندها 1 فولت. مفهوم؟ دونك هنايا مثلا في هذا الكورون انا عندي شنو القيمه ديال لا طونسيون اللي عندي هنايا في نظركم؟ شحال ديال ديفيزيون؟ واحد جوج مربعات. دونك جوج ديال لي ديفيزيون، دونك عندي كل ديفيزيون فيها فولت. دونك انا في هذه الحاله شحال غادي يكون عندي من فولت؟ غادي يكون عندي جوج فولت في هذه الحاله هذه. داكور، هذه كتسمى لا سونسيبيليتي فيرتيكال. بالنسبه لا سونسيبيليتي هوريزونتال هي باغ اكزومبل غادي نقول لك حيت هذا لو طون الزمن، دونك غادي نقول لك باغ اكزومبل كاين 1 سكوند باغ ديفيزيون. مفهوم؟ سيتادير كل مربع كل كاري فيه سكوند واحد. هذا غير ان اكزومبل. داكور، غير باش تفهموا شنو هي لا سونسيبيليتي فيرتيكال شنو هي لا سونسيبيليتي هوريزونتال. دونك انا باش خرجت في هاد جوج فولت كيفاش درت جبدتها؟ طبقت بطريقه غير مباشره على العلاقه التاليه، U كتساوي اس Y فوا Y. داكور، شنو هي U؟ هي لا طونسيون، اس Y هي لا سونسيبيليتي. داكور، لا سونسيبيليتي هي هذه 1 فولت كيعطينا كل ديفيزيون فيها 1 فولت. داكور، Y هي شحال كاينه من ديفيزيون، سي لو نومبر دو ديفيزيون. داكور، دونك هذه سونسيبيليتي فيرتيكال اس Y، مفهوم؟ اس Y سونسيبيليتي فيرتيكال و Y هو لو نومبر دو ديفيزيون. في هذه الحاله اللي فاش خرجنا بجوج شنو درنا؟ سونسيبيليتي شنو هي؟ سونسيبيليتي هي 1 فولت باغ ديفيزيون. ياك غنضربوها فاش؟ نومبر دو ديفيزيون. شحال ديال ديفيزيون هنايا؟ واحد جوج، عندي جوج ديال لي ديفيزيون، دونك 2 جوج ديفيزيون. دونك شنو يوقع؟ واحد في جوج هي جوج ديفيزيون غتمشي مع ديفيزيون، شحال يبقى ليا فولت. دونك هي جوج فولت. هنا منين جات؟ جوج فولت صافي. دونك نتوما فاش بغيتو تكالكوليو اللي هي لا طونسيون غادي تستعملوا هاد لا فورمولا هادي. داكور، و بور لوريزونتال يكون عندي U كتساوي اس اكس فوا اكس. دونك لا سونسيبيليتي هوريزونتال فوا nombre de division horizontale. C'est clair? Donc toujours en ce qui concerne l'oscilloscope غنشوفوا un autre cas. شنو هو الوتر كا؟ لاحظتوا في الكا الاول كان عندي انايا الكورون الكتريك داير بحال هكا. داكور، كان عندي هوريزونتال، هذا كيتسمى لو كورون كونتينيو. داكور، هذا كيتسمى لو كورون كونتينيو. هنا غادي نشوفوا ان اوتر تيب دو كورون اللي هو الالتيرناتيف. دونك عقلوا معايا، كاين الكورون كونتينيو كاين الالتيرناتيف. دابا حنا غنشوفوا الالتيرناتيف. الالتيرناتيف غتبقاو تشوفوا بزاف ديال الاشكال، كاين الاشكال اللي هو سينوسويدال، كاين اللي هو كاري، كاين اللي تريونغل اكسيتيرا. حنا نشوفوا لو كا اللي هو سينوسويدال. باغ اكزومبل عندي واحد لو كا داير بحال هكا، هذا ان اكزومبل. دونك هذا في الحاله كنسميه سينوسويدال، دونك جي بي. دونك في الحاله هذه غادي نلاحظوا بانه ماشي كونتينيو بحال الاخر باش نقدروا نعرفوا لا طونسيون. دونك هنا كيبداو يبانوا لينا شي مقادير اخرى خصنا نعرفوهم. دونك اول حاجه خصنا نعرفوها شنو هي لومبليتود. لومبليتود بالعربيه هي الوسع. دونك لومبليتود اولا الوسع شنو هي؟ تو سامبلومون هي لا ديستونس ما بين لاكس دي زابسيس و لا فالور ماكسيمال. مفهوم؟ فين هو لاكس دي زابسيس؟ هو هذا لا فالور ماكسيمال هي هذه اولا هذه اللي بغيتو. داكور، دونك لومبليتود هي من هنا لهنا اولا هي من هنا لهنا. مفهوم؟ دونك في هذه الحاله هي من هنا. كيفاش نديرو نعبروا؟ نخدموا نفس العلاقه U كتساوي دونك لومبليتود اولا U ماكسيمال شنو هي لو نومبر دي ديفيزيون. شحال من ديفيزيون عندي؟ جوج او فوا لا سونسيبيليتي. لا سونسيبيليتي باغ اكزومبل على حسب لا سونسيبيليتي مثلا الا كانت عندنا 1 فولت باغ ديفيزيون دونك ساعتها غيكون عندنا جوج فولت. دونك هذه اون سكي كونسيرن لومبليتود. دونك لومبليتود هي لا ديستونس اونتر
l'abscisse et la valeur maximale هي هذه مفهوم في هذه الحاله انا عندي مثلا عندي هي 2 فولت باغ اكزومبل في هذه الحاله هذه دونك انا دابا عرفت لامبليتود غنعرف اون سكي كونسيرن لا بيريود دونك شنو هي لا بيريود هي الدور دونك شنو هو الدور او شنو هي لا بيريود بحال تنقولوا شنو هي المده الزمنيه اللازمه باش يضرب دوره كامله ورجع فين ما كان شي نقطه ضرب دوره وترجع فين ما كانت منين ما بدات ترجع للنقطه فين بدات باغ اكزومبل اسهل طريقه باش نعرفوا لا بيريود هي نشوفوا من الراس للراس دونك مثلا هذه النقطه هذه شحال ديال المده الزمنيه ضربات باش توصل لراسها دارتها هنا هي رجعت لهنا دونك لا بيريود في هذه الحاله هي من هنا حتى لهنا دونك هذه هي لا بيريود تي دونك لا بيريود سي اون ديوري هي مده زمنيه يعني باش خصها تكون السكوند لازمه باش كل بلاصه ترجع لبلاصتها تضرب دوره وترجع لبلاصتها باغ اكزومبل هاد لو بوين هذا نمشيو لهاد لو بوين هذا دونك هاد لو بوين هذا باش يرجع لهاد البلاصه هادي دونك دارها هكا دونك لا بيريود هي من هنا حتى لهنا خديتو هادي راه سي لا ميم شوز بحال غيخرج لكم نفس العباره وبيان سور غادي نطبقوا لا ريغل ديال U كتساوي اس اكس فوا اكس يعني غنضربوا لا سونسيبيليتي اوريزونتال فوا نومبر دي ديفيزيون داكور دونك تي خصها تكون لا بيريود خصها تكون en secondes parce que c'est une durée donc حنا عرفنا l'amplitude ou la période غادي نعرفوا دابا la fréquence لا فريكونس بحال تنقولوا شنو هي التردد ديال الحاجه اولا تنقولوا شحال من مره كتعاود دونك تو سامبلومون لا فريكونس كنحسبوها العلاقه اف كتساوي 1 على تي هي المقلوب ديال الدور صافي هي لانفيرس ديال لا بيريود دونك لونيتي ديالها هي الهرتز واضح دونك اف كتساوي 1 على تي دونك كما قلت لكم هنايا راه ماشي ديما ما تيكونش ديما السينوسويدال يقدر يكون كاري بحال هكا اكسيتيرا يقدر يكون تريونغولار بلاصه ما يكون سينوسويدال يكون تريونغولار اكسيتيرا دونك كاين حالات بزاف او كاين هاد الحالات هما اللي كاين اللي يقدروا يكونوا بالنسبه للوسيلوسكوب خصكم تردوا بال غير واش هو الا كان عندي غادي نيشان في واحد فهو كورون كونتيني مانيش مع المشكل الا كان كيتبدل فهو كورون التيرناتيف دونك بقات حاجه وحده حنا نشيروا ليها هنايا دونك هنايا لا طونسيون ماكسيمال اي لا طونسيون افيكاس نتوما معايا مزيان خصنا نعرفوا شنو دونك بالنسبه للوسيلوسكوب شنو كان تيعطينا ديك تعطينا يا اما هكا الا كان عندي كورون كونتيني كورون التيرناتيف ولا هكا الا كان عندي كورون كونتيني دونك شنو كيعطيني اي ماكس اللي هي هاد لامبليتود هادي دونك لامبليتود بحال كنقول القيمه القصويه اللي كيوصل لها التوتر اللي كيوصل لها لا طونسيون هي هادي الفوقانيه ياك اما l'intensité ou la tension efficace هي اللي كتعطينا لو فولتمتر داكور دونك l'oscilloscope كيعطينا l'amplitude ou la tension maximale والفولتمتر تيعطينا لا tension efficace مفهوم بحال تنقولوا هي اللي كاينه لا tension efficace هي اللي كتكون اما لا tension maximale هي القيمه القصوى اللي كيوصل لها التوتر مفهوم دونك العلاقه بيناتهم شنو هي انه U efficace كتساوي ليا U max divisé par racine carrée de 2. D'accord? Donc, il y a la tension efficace ou la tension maximale. Donc là, on va voir la loi des tensions les circuits électriques. Donc, je vous propose un deux circuits. Donc, vous avez un donc, شحال عندي أنا من circuit عندي هذا وعندي هذا. نشوفوا نبداو بعدا بهذا. لاحظنا بأنه هذا وهذا إلا سولتكم واش sont en série ولا en parallèle غادي تقول لي en parallèle أو لا en dérivation. دونك شنو هي لاستوس اللي كنقول لي زيتيديون باش يقدروا يفرقوا ما بين اون سيري اون باراليل هو انهم يشوفوا واش كاين لي نو واش كاين عقده شنو هي عقده اولا شنو هي نو هي فاش كيتلاقاو ثلاثه داكور دونك انا مثلا عندي هنايا ثلاثه عندي ثلاثه دونك انا عندي نو دونك بما انهم كاينين لي نو ما بين هذا وهذا بيناتهم نو وهذا وهذا بيناتهم نو هادو كاملين اي ديبول عندي هنايا بيناتهم لي نو داكور دونك هنا كنستنتج انهم اون ديريفاسيون اون باراليل هنا هذا سي اون سيري علاش اون سيري حيت ما بين هذا وهذا ما كاينش كاع نو نهائيا هذا اتونسيون هادو سو سون با دي نو
هادو سو سون با دي نو صافي ما كاينش عندي نو يعني ما متلاقيش ثلاثه في ان سول بوين باش نقول بانه كاين عندي نو صافي واضح دونك هذه اون سيري وهذه اون باراليل دونك هذه اون سيري ولا اون ديريفاسيون انتبهوا معايا مزيان دابا غادي نبدا نمثل لي طونسيون دونك طونسيون عندي هذا عندي هاد لا طونسيون هذه نسميها U1 باغ اكزومبل وعندي هاد لا طونسيون هذه U2 وعندي هاد لا طونسيون U3 دونك هنا لا لوا ديال لي طونسيون شنو لوا غادي نطبقوا بما اننا اون باراليل غادي نطبقوا لا لوا كتسمى لا لوا d'unicité donc l'unicité des tensions qu'est-ce que ça veut dire l'unicité c'est-à-dire بانه هاد لا طونسيون هادي كتساوي لي هاد لا طونسيون هادي كتساوي لي هاد لا طونسيون هادي كيتساوي واضح دونك U1 في هاد الحاله كتساوي لي U2 كتساوي لي U3 دونك l'unicité de tension دونك عندي U1 كتساوي U2 كتساوي U3 علاش لانني هنايا اون ديريفاسيون c'est-à-dire en parallèle واضح نجيو هاد لو كا هذا غنمثل لي طونسيون باغ اكزومبل هنايا دونك هادي U1 هادي U2 هادي U3 donc après vous allez voir علاش باغ اكزومبل درت هادو علاش درت السام هذا ولا السام وما درتهمش مقلوبين حيت هنايا كنطبقوا سكون ابل لا كونفونسيون ريسبتور كونفونسيون جينيراتور دابا نشوفهم ابري دونك نفترضوا ان هاد لي طونسيون اللي عندي انا هنا دونك هنايا كنلاحظوا بانهم اون سيري ياك هما اي سون اون سيري دونك انا ما غاديش نطبق لونيسيتي دي طونسيون غنطبق لاديتيفيتي او لاديسيون دي طونسيون اضافيه التوترات اضافيه التوترات ميم هنا غادي نضيفوا مع بعضياتهم غادي نجمعوا مع بعضياتهم مفهوم دونك غادي نمشي لو سونس غنمشي هكا انا في هذا لو سونس هذا صافي دونك غنمشي في هذا لو سونس هذا هو اللي هو بلس دونك عندي هنايا U1 غادي مع هذا لو سونس دونك غنكتب U1 غادي نمشي غنوصل هنايا عندي U2 معاكسه مع هذا دونك نكتب موان U2 داكوغ معاكسه غادي نكمل الدوره غادي نجيبها نمشي هكا غادي نلقى عاوتاني انا نتوما كملوا معايا السهم هكا دونك غادي معاها هنايا وصلنا غادي ندورو دونك معاكسه مع U2 غادي نمشيو نكملوا الدوره غادي نكملوا هكا دونك معاكسه مع U3 دونك موان U3 ايكالا 0 دونك عندي ثلاثه انا عندي U1 U2 U3 داكوغ دونك الا بغيت ديك الساعه ندي هذا وهذا اللي دونك غتولي عندي U1 نخليها بلاصه U1 ايكالا U2 بلس U3 هذه كتسمى لاديسيون دي طونسيون ولا لاديتيفيتي دي طونسيون دونك قانون او قانون اضافيه التوترات ردوا البال هذه وهادو غتحتاجوهم بزاف التمارين في لي زيكزارسيس حيت يكون عندكم باغ اكزومبل طونسيون هذه ولا هذه وتبغيو تجبدوا الاخرى ولا تكون عندكم المهم بحال كتحط لك المعادله وتجبد بها تبدا تجبد بها على حسب الحاجه شنو محتاج لا ميم شوز هذه دونك لا كيسيون كي سوبوز يقدر يطرحها شحال من واحد دابا هي واش نقدروا نلقاو لي دو اون ميم طون وي بيان سور تقدروا تلقاو شي مونتاج شي circuit électrique مجموع في en même temps في en série en parallèle d'accord donc غنحاول نشوفوا quelques cas pour illustrer هاد الحاله هادي اذا دابا غادي نحاول نشوفوا ان شاء الله واحد ليكزارسيس غنحاول نفهموا اكثر دونك غادي نحط لكم ليكزارسيس في لا فيديو دونك حاولوا عافاكم تخدموه عاد ديك الساعه تشوفوا لا كوريكسيون داكوغ هنا عطاونا واحد السيركوي الكتريك عندنا فيه واحد الجينيراتور و 3 ديال لي ديبو داكوغ عطاونا يو بي ان ايكالا 6 فولت عطاونا لا طونسيون يو بي ان كتساوي شحال 6 فولت دونك لا بروميير كيسيون représente les tensions UPN, UAB et UBN. Représente les tensions UPN, UAB, UBN. Donc, UPN, la tension UPN. Donc, je trouve que on a la tension UPN, mais je suis PN. Je suis NLP. D'accord? Donc, la tension UPN. Donc, la tension UPN. Je vais la tension UAB. Donc A B. Donc la tension UAB غادي تمشي من B ل A ماشي من A ل B ديما العكس صافي دونك UAB غادي تكون هكا دونك هذه هي لا طونسيون UAB شنو اخر غادي لا طونسيون UBN دونك عندي انا B هي هذه
و ان هي هادي بي هادي و ان هي هادي. عندي الحق نقدر نمثلها هنايا من هنا نقدر نمثلها هنا اللي بغيت، حيت هذا من بي الان كيبقى هذا سلك واحد وعندي هنا ديبول مفهوم من هنا حتى لهنايا. دونك الا بغيت نمثلها هنا بغيت نمثلها هنا دونك نمثلها هنايا عندي انايا يو بي ان. دونك غادي تمشي منين من ان لبي تكون على هذا الشكل هذا. دونك هذه هي يو بي ان صافي مشات لنا من ان لبي. دونك هذه هي لا طونسيون يو بي ان. لا دوزيام كيسيون représenter sur le schéma l'appareil permettant de mesurer la tension UBN. Donc, فين la tension اللي بغينا mesurer وهي UBN. شنو هو l'appareil اللي قلنا كنميزورو به هو لو فولتمتر. مفهوم هو لو فولتمتر. ولو فولتمتر كما قلنا كيفاش كيتركب واش اونسيرون اون باراليل. قلنا كيتركب اون باراليل. دونك غادي نركبوه على الشكل هكا. دونك من هنا بحال نفس البرانسيب ديال لومبيرمتر غير هو هنايا تيكون اون سيري اون باراليل باردون ماشي اون سيري. دونك هكا هنا غادي يكون عندي لو كوم صافي. دونك ديما لا طونسيون ملي تمشي من الكوم للفي داكور. دونك غادي يكون عندي هنا الكوم وعندي هنا في. دونك اي دونك الا ركبتو على هذا الشكل هذا غادي يعبر لي لا طونسيون يو بي ان. الا قالوا لي لا طونسيون يو ان بي غادي نقلب مفهوم نخليو كما هو غادي ندير هنا الكوم وغادي ندير هنا الفي مفهوم. Donc, elle est la deuxième question. La troisième question, on mesure la tension UBN. Donc, attendons un UBN, attendons UBN 2,5 volts. Déterminer la tension UAB. Donc, vraiment, je donne la tension UAB. Donc, elle est la tension UAB. Voilà, je attends UBN 2,5, attendons UBN, il y a 100 volts. مفهوم. دونك انا شنو غادي نطبق باش نجبد يو ا بي؟ غادي نطبق غنمشي للنيشان مع لاديتيفيتي دي طونسيون. دونك لا لوا داديتيفيتي. دونك انتبهوا معايا. دونك اون فا ابليكي لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون هنايا. دونك كنمشيو بهذا لو سونس هذا باغ اكزومبل نمشيو حنا هكا. دونك هذا هو لو بلوس صافي. دونك الا مشيت هكا عندي معاكسه مع يو بي ان. دونك غتعطيني موان يو بي ان ياك. غنكمل غنهبط. دونك غادا مع يو بي ان. دونك بلوس يو بي ان ياك. وغادي نكمل. دونك هابط وغادي يدور غيمشي هكا. دونك غيمشي هكا وغادي يدور هكا ياك. دونك هادي غادي تمشي مع يو ا بي. دونك بلوس يو ا بي ايكال زيرو مفهوم. دونك ضروري الا ما فهمتوش هادي عاودوها عافاكم عاودوها حيت مهمه بزاف. دونك ديما بحال البرانسيب ديال باش كنعرف المومون في الميكانيك واش كنعرف المومون واش بوزيتيف ولا نيجاتيف سي بريسك لا ميم شوز هنايا. دونك هنايا الا مشيت في هاد لوسونس هذا يكون عندي معاكسه مع يو بي. انت اختار لوسونس اللي بغيتي اللي اختار معاكسه يكون عنده نفس النتيجه مفهوم. دونك يو بي ان العكسه الا مشيت هكا يو بي ان العكسه دونك موان غنكمل الدوره غادا مع يو بي ان بلس غنكمل الدوره غادا مع يو ا بي دونك بلس. علاش كنقلب هذا كنقلب على يو ا بي. دونك هذا هو المجهول. دونك يو ا بي ايكال غنخلي بلاصه وندي هادو بجوج اللي غادي تولي عندي يو بي ان حيت كان عندي موان تولي بلس موان يو بي ان. فوق يو بي ان موان يو بي ان. دونك شحال هي يو بي ان هي 6 موان يو بي ان هي 2,5. دونك لو ريزولتا صا في 3,5 فولت. دونك لا طونسيون يو ا بي تساوي ليا 3,5. C'est clair? Donc comme ça on connaît l'exercice d'Yanna. Donc je vous invite à travailler plus d'exercices parce que je suis un